قبل ما نبدأ صلي على النبي. وقصتنا النهاردة عن شاب وسيم وغني بيسافر بس بيرجع بعد 10 سنين وبيتقابل مع حبه القديم وبيحاول يبين ده ليها ويحبوا بعض من تاني. فيا ترى يقدر يعمل ده ولا لا؟ ده اللي انا اعرفه. بس لأول مرة تشوفني اشترك في القناة يا زميلي وما تنساش اللايك والسبسكرايب والشير. ويلا نبدأ. الجزء بيبدأ مع هونغجو اللي بتكون نايمة وبتفوق بعد ما سكرت امبارح اصلا وبتشوف اللي عملته وبتفتكر وقت ما شربت وهي سكرانة وبتشرب مع زمايلها وسط متابعة من جنهو وبتكون ماشيه وهي مش في وعيها خالص وبتفتكر اللي عملته مع هيونغ وبتلوم نفسها على اللي حصل ده. وفجاه بتجيلها جي عشان يفطروا بره النهارده. فبنروح لهيونغ هو مع بايك واللي بيكون شرب امبارح وبيفطر وبيكون معجب بالطعام اللي هونغ غيبته اصلا وبيسال عن اللي حصل له مع حبه الاول. واللي بنعرف انه بايك بيكون عمه اصلا وعاوز يدعي واحده بتعيش فوقهم وعلشان كده هونغ بيرفض على طول وبيزعق فيه وبيخليه مستغرب جدا. فهنا بتكون جي مع هونغ جو بياكلوا هم مبسوطين بعد ما شربوا وسكروا امبارح. وبتكون هونغ جو بتاكل كتير قوي وعايزه تعرف هي كانت فين امبارح وشربت مع مين علشان هي ما جتش في حفله ترحيب هيونغ وعاوزاها تعتذر منه مش منها بس بتفضل تتغزل فيها وده علشان تنسى اللي حصل. وبتعرف انها اتاخرت بسبب جنهو وده بيعصبها وبتقرر انها تمشي. فبيروحوا بتعرف انها شافت جنهو بس هو كان بيتجنبها وسألها عن اخبارها وشايفين في انه اناني وملوش لازمه وعايزه تكلمه وتشتمه بس بتفتكر الوقت مقابلته انها بخير وبترتبك وبتمشي من قدامه على طول ومفكره كده انها خدعته اصلا. بس في الحقيقه انها بتكون طبيعيه وشايفه في ان يونغ لسه وسيم وبقى راجل حاليا وشايفه في ان جه وقت عشان ينضج ويبقى كويس. وبتفكرها بزمان وقت ما كانت بتبكي عشان هو رافضها ومش عاوز يرد عليها خصوصا انها اديته رسائل كتيره ليه وكان في كل مره مش بيعبرها خالص وبتديله رسائل في كل مكان بيكون فيه وبتطلع له من كل مكان حرفيا وبتخليه مستغرب جدا ومش عارفه طالما هو مش بيحبها كان ممكن يقول بدل التجاهل وعايزاه تشوف راجل تاني احسن وتواجه اللي بيحصل ده ويعملوا ده ليه. واللي لما بيوصل بتكون كتبت لي انها منتظره اجابه منه بس بيكون رافض الكلام ده على طول. وجي بتفكر في انها مكتوبه لهيونغ وبتفرح جدا. فنباك بيقول على جارته اللي فوق انهم مقربين اكتر من 10 سنين وبيرضى لانه يقول لها تاخده في جوله احسن. بس باك بيكون شايف انه يروح صديقته احسن ويقضي معاها الوقت وشايف ان هو اللي يبدا وده على غير عادته وعاوز يسالها ويطلب منها خدمه انه يعمل ده. فهنا بتكون هونغجو بتاكل كعادتها كل شويه وفجاه بايك بيرن عليها وبيكون عاوز يعرف هي وراها ايه وبتعرفه في ان الارتباط مش في شخصيتها حاليا وبيكون بيسالها عن مكان مدرستها وانها كانت بتعمل ايه امبارح. بس يونغ بيمنعه وبيعرض لها في انها تجيله عشان تفسح قريبه ويبعت لها صورته والحقيقه ان ده بيكون صورته وهو صغير خالص. وطبعا يونغ مفكره في انه لسه طفل وده بيضايق يونغ على طول وعم بيفضل عاوز يقضي الوقت ويستمتع بحياته وعاوز يلاقي حبه الاول بسرعه وبيكون مستغرب منه جدا. فبيكون بايك عاوزه تجيب جي معاها بس بتكون مشغوله عشان المدرسه اللي هي فيها ويونغ بتفضل تفكر تعمل ايه بكره. فبيعدي اليوم مع يونغ اللي بيفوق وهو كله نشاط وبيروح يشوف هيلبس ايه النهارده علشان يبان انه كويس قدام هونغجو. ومن هنا هي بتجيله وبتنادي على انه طفل صغير بس هي بتتفاجئ بانه شخص كبير واللي لما بيطلع بيكون هو يونغ وبتصدم منه وخصوصا ان بايك يبقى عمه ومش عارفه ازاي يكون الطفل ده هي صورته وشايفه في انه مش طفل صغير زي ما كانت مفكره وعايزه ما تشربش كتير وبتتضايق علشان لو كانت تعرف كان زمانها رفضت. ولما بتيجي تمشي بيوقفها علشان تعوض اليوم اللي ما جاتش فيه يوم الجمعه وعلشان كده بتوافق على طول. وبتيجي ترن على جي بتكون مغلق وعلشان كده بيخليها هي اللي تسوق. والحقيقه ان جي بتكون بتتكلم في الفون وشايفه في ان يونغ مشغوله وبتخطط باللي هتعمله. وفجاه ابوها كان بوك بيجي عشان يخرجوا وبالفعل بيمشوا سوا وبيكون مش ممانع وبالفعل بيروحوا للملاهي دي وبيركبوا الالعاب وبيتصوروا كتير كمان وبيكونوا فرحانين بشكل كبير منها ومبسوطين بالمغامره دي. فبتمشي وهي بترن على جي اللي مش بترد عليها اصلا وده عشان بتكون مع ابوها وطالعه الجبل ومش حاسه برنة هونغ خالص. في حين ان بايك بتراسل معاه وعايز يقضي الوقت مع هونغ ويستمتع بحياته احسن وبيحاول يبين انه ما كانش مبسوط بالالعاب دي وشايفه في انه غريب كتير اصلا عشان هي ما خرجتش من وقت طويل وتعبانه علشان ما عملتش ده من زمان وعلشان كده بيقرر ان ياخدها للمرحله الجايه من الالعاب واللي بتاخده بتجيب نودلز كوريه اللي هي الحراقه دي اصلا وبتقرر تاكله وتتحداه. ومن هنا بيفتكر انها مش بتحب الحاجه الحراقه وبيقرر ياكل ويتحداها على مين اللي يخلص
ولما بيتأثر بتمنعه بس مش بيقدر عليها وبيخسر قدامها بالفعل، فبيقرر ينفذ حكمه ويسمع كلامها وبيروح يلبسوا ملابس حقبة جوسن دي، ودي أول مرة ليها أصلا، وبتقرر تمشي على مزاجها في كل حاجة عايزاها. فبنروح لكين بوك اللي بيكون مبسوط وهو مع جي وفرحان بتسلق الجبل، ومعاهم سون كمان اللي كان خارج في ميعاد مع هونغ، وفي وسط ما هي ماشية بتكون هتقع من على الجبل، بس سون بيلحقها على طول وبتفكر في ان يحصل حاجة رومانسية، بس بتفوق على طول وبيقرر يهتم بيها وبتعبها ده، وبيرتبكوا من بعض هما الاتنين وبيقعوا على طول عشان هما مش بيتعاملوا مع اي حد كده. فبتقعد تلوم نفسها انها مش مع يونغ اصلا، وفجأة بتلاقي رسائل هونغ واللي عايزة تقول لها حاجة، وبتقرر تروح وتجري على طول عشان تروح وتمشي من تسلق الجبل بتاعها ده. فبنروح تصوير هيونغ لهونغ جو بالملابس دي اصلا، وبتلاقي انه مصور وشها بس ومش عاجبها الصور خالص، وبتعرف يصورها ازاي، وبيفضل يعمل ده فترة كبيرة معاها وبيفضل مركز فيها كتير، ومن الواضح انه يقع في حبها عشان مركز في كل حاجة هي بتعملها اصلا، وبيفضل يصور فيها وفي جمالها. وفجأة بيجي لها مكالمة من هيجي وبتكون غيرت الاسم، وهو بيمنعها انها ترد وبتقرر تروح وتخليه يكمل تصوير ليها، وبيروح يعمل ده فرحان، وبتروح برضه تصوره وبتركز فيه وهو بيضحك وبتتأثر. فبيعدي الوقت وبتكون تعبانة بعد اليوم اللي حصل ده، وبيفكر انهم يروحوا في مكان مميز، بس فجأة السما بتمطر وبتقرر تجري علشان يروحوا العربية على طول. فبتروح تشوف الصور بتاعتها وبيتكلم على ان المصور هو السبب في الصور دي، وهي كمان عشان هي اللي خلت الصور حلوة، وبتشكره علشان قضت وقت كويس بسببه ويجي مرة تانية احسن، وشايفة في انه يعدي سنين عشان يتقابلوا مرة تانية بما انه هيمشي، وده بيزعله وعلشان كده بيقرر ياخدها ويمشوا. فبنروح لجي اللي بتكون واقفة ومستنية في المطر، بس في الحال ان جون بيكون عند اهلها اصلا، وبيعرف انه جو مش بترد عليه، وبتواجهه ان ازاي يظهر ليها ومش عايزاه يقرب منها عشان مش بترد عليه عشان في ميعاد مع راجل، خصوصا اتخلى عنها قبل 3 سنين وسابها ومشي، وبتزعق فيه بس بيكون جون بارد جدا معاها ومش همه اللي حاسينه، وبيتعامل ببرود وبيمشي ومش عارفه تعمل ايه، وبتفضل تشتم فيه اصلا ومش عايزه تخلي هونغ تقف حب من تاني. فانا بتكون مع يونغ وبياكلوا عند نهر الهان وعايزه تعرف ايه اللي يحصل بعد كده، وبيفتكر كلامها بيفكروا بيها وبتتاسف ليه علشان يتجاوزت حدودها ولسه ما نسيتش اول مره تقابله فيها، وبتفضل تبرر كل الكلام اللي قالته، وبيفتكر انها قالت حاجات عنه وحشه جدا وده بيضحكه، وبتفضل تضيع في الكلام على طول، وبتجرب كل حاجه في العربيه لغايه ما بتفتح الازاز وبيدخل المطر، وعلشان كده بيروح هو اللي يقفله وبيقرب عليها، وده بيأثر فيهم هما الاتنين اصلا، وبتخليه بدأنا على طول وبيرجعها طبيعيه من تاني. فبيعدي الوقت هما مروحين ومتأثرين كتير من بعض، وبتفضل تهدي نفسها من المطر اللي جه عليها لغايه ما بيوصلها وبيكون هيجيب لها مظله، بس بتمنعه وبتروح تجري على طول عشان تطلع لشقتها، وبرغم كده بتتبهدل من المطر الكتير ده وبتخافوا منه، وعلشان كده بيحميها وبيضمها ليه وهي بتتأثر، وبيبصوا لبعض هما الاتنين، وبتفضل مرتبكه لغايه ما بتاخد المظله دي وبتمشي، بس بيوقفها وبيعرض لها انهم ياكلوا فراخ سوا، وعلشان كده بتوافق على طول، وكل واحد فيهم بيمشي، بس يونغ بيفتكر اللي حصل بينه وبين هونغ، وبيفضل مش عارف قال وعرض لها الطعام بالطريقه دي ليه اصلا. فهي بتدخل وهي مرتبكه وبتفتكر كل اللي عمله معاها، وشايفه في انه وسيم، وكانت مفكره في انه يبوسها وبتلوم حظها. فبنرجع قبل 10 سنين مع وجود هونغ مع باي في المكتبه، وبتعرفها في ان اللي بتكتبه لسه مش كافي ليها، وبتحبطها على طول تحت انظار من هونغ، وبتروح له عشان هو ازاي مش بيرد على اعترافه بالحب، وبتعرف ان هي معجبه بيه ومش عارفه تقوله ده خالص، فلازم هو يقدر ده، وبتساله لو كان اعجب بحد قبل كده، وشايفه في انه ما يعرفش اي حاجه عن الحب، وعلشان كده بيحرجها بفشلها في كوريا، وبتعرف انها اتضايقت عشان هي كانت صاحبتها وملهاش علاقه بالكلام ده، ويرد عليها احسن وبتمشي وسط استغراب كل الموجودين. والحقيقه ان هونغ بيكون في امتحان ومعاه سنغبيل، وبيعرفوا انه اتكلم بشكل وحش لهونغ وعاوز يعرف ايه اللي حصل، واللي هو اتمدى في رفضها كده علشان هما بيحاولوا يتقربوا منها ولا يكون حب الرساله اصلا، وبيفتكر وقت ما كانت مستنياه وشايف انها بتلاحقه على طول وبتديله رسايل وبيركز فيها وهي موجوده، ومن الواضح انه وقع في حبها وكان هيوقف تمرينه علشان وقت ما اتصابت، بس بيخليه يجري على طول، وبيفتكر كل الاوقات اللي كان هيحن ليها فيها اصلا وقت ما كانت بتديله رسائل من هيجي كان بيعجب بها اكتر. فبيعدي الوقت وبيلاقيها نايمه في المكتبه، ولما بتكون هتتاذى بيقرر يساعدها على طول ويمنعها من الاذى ده اصلا، فبيروح يشوف التقرير اللي عليها وبيقرر انه يساعدها فيه ويعمل ده بالفعل. فبيعدي الوقت وهي بتفوق وبتتصدم من عدم وجود الورقه وعايزه تعرف هي كتبت ايه، والحقيقه انه بيكون كتبها بدلها اصلا. فبيشوف صور وهو بيضحك وبيفتكر اللي حصل وبيفكر امتى يقابلها تاني وهي كمان. فبيعدي اليوم مع هونغ جو واللي بتوصل للعمل والكل بيتجنبها، بس باي بتكون عايزه تكلمها
وبتروح بتلاقي جون هناك علشان تشتغل معاه، وبتحزن انه بتفتكر قبل 3 سنين وقت ما قرر يمشي ويسافر ويسيبها من غير اي غلط عملته، وبتكون قاعده ومتضايقه وهي مع باي وبتتعامل ببرود. ويونغ بيقرر يفضل في كوريا لوقت اكبر، فانا بتروح تقابل جون هو ومش عايزه تتكلم على الماضي معاه وتتعامل بشكل رسمي، وبيعرفها بانه فضل يفكر فيها جدا وبيواجهها برسائلها ليه. بس بايك ويونغ بيجوا وبيكون مش طايقه خالص عشان هو حقير، ولما بتيجي تمشي بيعرض لها العمل معاه علشان هي بتحبه، وعلشان كده يونغ بيتدخل وبيعمل في انه حبيبها وبيمشوا سوا، وبيفتكر الماضي وقت ما كانت عايزه تعترف بحبها لجنهو وبيكون هو رافض. والجزء بيخلص على هنا، فما تنسوش اللايك والاشتراك في القناه وتفعيل الجرس يا حلوين علشان يوصلكوا الجزء الجاي. تابعونا، سلام.